دخول الجيش الأمريكي لتدريب الجيش العراقي خطوة جدا مهمة بالنسبة لمستقبل العراق، وحصير يمكن حزازيات يعني بين المواطنين انه يدخل الجيش الامريكي، وبالعكس انه هذا شيء ايجابي مو سلبي. لا والله الشيء كلش سلبي، وراح ياثر وراح يسوي مشاكل، وراح تصير نزاعات، وراح يصير تخلف، وراح يصير عده امور ما راح نقدر نسيطر عليها الا باستشاره يعني الضباط الاجانب. انا شخصيا لا اؤيد دخول اي قوات، وبالتالي ممكن انه يقومون بتدريب القوات العراقيه واعطاهم اجهزه حديثه، وهم من سيدافع عن وطنه. هي اصلا موجوده هاي القوات الاجنبيه، شئنا ما ابينا هي موجوده، المستشارين، قيادات، يعني في كل معسكرات موجوده في العراق هناك قوات اجنبيه. شنو المشكله اذا جت قوات بريه؟ اعتقد يعني من هاتني زكاني امريكا دوباره بونا العراق دبيته هوي ناس قامگیری ولا سقامگیری دەگەڕمەوە بۆ ئەو خراپە مامەڵەکردنەوەی کە هێزەکانی ئەمریکا بەرامبەر بە خەڵکی عراقی هەیە بوو لە شەڕی نێوان ئەمریکا و عێراقا لە 2003. احنا مع دخول القوات الأمريكية في العراق، ونتمنى أن تكون أحسن من اللي دخلت بالبداية لتحرير أراضينا من داعش، من دنس داعش.